المؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر للمؤمنين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر للمؤمنين ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم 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 صلى الله عليه وسلم سيدنا جواد صلى الله عليه وسلم سيدنا جواد صلى الله عليه وسلم سيدنا جواد صلى الله عليه وسلم سيدنا رؤوف صلى الله عليه وسلم سيدنا رؤوف صلى الله عليه وسلم سيدنا رؤوف صلى الله عليه وسلم سيدنا رحيم صلى الله عليه وسلم سيدنا رحيم صلى الله عليه وسلم سيدنا رحمة صلى الله عليه وسلم سيدنا رحمة صلى الله عليه وسلم سيدنا رحمة صلى الله عليه وسلم سيدنا شفيع صلى الله عليه وسلم سيدنا شفيع صلى الله عليه وسلم سيدنا شفيع صلى الله عليه وسلم سيدنا قاسم صلى الله عليه وسلم سيدنا قاسم صلى الله عليه وسلم سيدنا قاسم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم انت السلام ومنك السلام عليك السلام حي على السلام عليكم ودار السلام وبارك ربنا وبارك الكرام ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ويغفر لكم مني الشفاء للمسجد يغفر الدنيا شراب قتال في النار وننزل من القرآن ما شهمة للمؤمن وإذا مضى يكفين كل الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعن الملك والملكوت وعن العزة والجبروت وعن لا إله إلا قدوس قدوس رب الملائكة يا الله إن نبينا محمد الله وأهله والله تعالى شكر بعد شكر لا تعالى شكر لقد جرى شكر والله تعالى شكر بجمع ذكر الله وذكر الكتاب الله والله ذكر كتاب الله شكر وقام التعليم إلى هر بعيد وهر مصيبة تمشي وقادر تيسير بجميع دوك إلى قادر تيسير بجميع دوك وفد الله يبيع كل شيء ومن الله بني ما بني كم كاش وقام التعليم والله نسمع كم كتير تعليم يا الله جنة سيدي هذا شهادة ماي ولا سرقة والفرج شهادة ماي يا الله كل خير ماي كل الوعي خير ماي يا الله ذكر كمال تامسtar ماي إنه سمي كم كتير تعليم يا الله پاکستان خير ماي پاکستان الوعي خير ماي وصلى الله عليه وسلم ونور سيدنا سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأزواجه أجمعين برحمتك يا الله.